Coucou ma belle، معليش نسقسيك؟ لا لا، نقولها لها vocal باه تعرفني بلي ما نحشمش ونهضر normal. Coucou ma belle، معليش نسقسيك؟ لا، هكا نبان منيرفيا، تحسب روحها خدمتها لي ولا لعبها نايضه من الرقاد. Coucou ma belle، معليش نسقسيك اختي؟ هكا شابه. شوفي، انا دروك je te connais pas même pas، tellement guapa ني قايس un pas. C'est déjà pardon، c'est déjà ني ملونسيت لك avant باللي انا نريكوبيري ال colis تاعي. انا غير الجواري تاعي رستو les comptes تاعك، وانا ما نعرفكش ومانيش باغي نعرفك تاني. وكي دخلت la liste amis تاعك لقيتك ami مع واحد البنادم، normalement كي عرفته شكون، اللي راه في راسي راه في راسك، يبدا اسمه بال A ويكمل بال N، c'est-à-dire ايمن تاعي مهما كان على ممر الزمان. ولا ما على بالكيش سقسي، قول لهم خيرا، يقول لك خيرا تريكوبيري l'ex تاعها. وانا دروك باه نشقالك j'ai pas le temps، عمري j'ai pas le temps، j'ai pas le temps ma belle. ندابزك c'est déjà démodé، نعايرك peut-être possible، وما تحسبيني زعما كي صرت لك c'est-à-dire مخلوعه فيه ولا مدلوله ولا je sais pas يجيك في راسك، parce que نعرفكم انتوما كي تخمو. Juste انا صوالحي ما نبغيش يدور بيهم، ما نبغيش حاجة تجي من موراي توشيه ولا تهضر معاه ولا تخاف فيه. وما رانيش نزقي، راني نهضر فيه غردي. كيفاه تقولي لي انت وين تعرفيه؟ انت اللي وين تعرفيه؟ انا هذاك زاد معايا، انا هذاك الصبعه اللي ديتها من عنده اكثر من الخبز اللي كليته واكثر من الهواء اللي استنشقته. هذاك c'est mon père، c'est ma mère، c'est ma sœur، c'est ma copine، c'est my boyfriend، c'est my girlfriend، c'est ma كلشي. قادي روحك، قادي روحك باه تقولي انت sociale، قادي روحك خاش نشقالك من تطاطوان ابي وتعرفيني بلي نديها لفافيه تحولت تما. تدور رجال نسيهم، تدور الخنفوس ما عندهم مه غزال ولا كيقول هذيك المعنى، تدور الغريان من كرشهم ما تدوه انتوما قبل ما تودوه القمطه، ثم تدوه تشوفوه الوالع. انتوما قطاعي الرزاق، رزقي ديتوه له. لا لا، كما تقوليليش ما تبكيش، رزقي ديتوه له، تدو فيا اللي ما يدارش ولا قليله ولا عقله ولا ولا ولا. D'accord، sinon غنعيط لك après، répondez عليا خفيف ظريف. Jamais اختي بوكتنيه. واريا جيبي سيوفا، واري طلق البيرجي، فايزه لبسي ميلاتك ولا حكينا عندنا partie inoubliable. نوريها والله غير récupérer l'ex تاعي والله.